سلام سلام قرات حاتين إذا فيديو تريد لكم أعزل لكم سلامكم مسحتر فعلا نزا channel حدش تسخنكم سبسكرايب من بار بيس هيكونوا بيس سلام سلام قرات حاتين إذا فيديو تريد لكم أعزل لكم سلامكم مسحتر فعلا نزا channel حدش تسخنكم سبسكرايب من بار بيس هيكونوا بيس هزخنكم لما لا يكومنت شارن داقوركم برتاعكم يفلينا نزا فيديونا نحرفتكم عدما بلايك جمروا مالتي قرات حاتي نايهي ويوتيوب تقطاتلتي نزا فيديو شار سبسكرايب لايك لاقوركم عبرتات عوا مالتي زحافتنا جماريتيا حزي أجميرا يتبات قبلو زلو نا عبرتات عوانا أتخوم هنات زخوانا كومنتات صحافو لايخوم عبرتات وأخورات حاتي لما عالتخعان اشتنا سلسدتي حزلكم مزئي حزلكم مزئي لكم مالتي قرات حاتي كتفوتوا وايخوم لما تسفاي قبر مالتيو عبرتات عوايخوم مسكي أي تحفروني لكم آتيخوم هنات زخوانا انتخوم صحافو الله عبرتات عوادا سيولا زحافتنا مالتي ناو خبلكم يسنى مكتتال بتعني فتيكم سدت بحق سدت كبها القليليو أما دي خاطريو كاللخا كسوما خلخان كتقبرخا خلخان مغلاصو من كارون كبيدي سدت ناعيقل ممريو تأيو سدت بزح ساكا مارريا السنة بحق سوكوين خالين ساكا صبخلو ومخعتا دفئ الخاص زرحات خالو كي يعرف خاز سرح خايا جنزخا كهون دو يخون خلون دو يخون النالخا أي فرحي أي تنقين دا تصبخا مسوخا وتتنورو نورا مسؤول عين بركخا أبي إلساك تنبر كاللخا سقفتخا نسلقا كان ليتكان زيت زارب حسالي بخا زيت كالسلبني تتأميخا زيت عنقللو تحميمكا زحممكا زي مسلوم كم سمت أنتبا زيت رخبالو وزيت بزحفلو كازس خبدا زعلان كايلن كندي الخاخ صحاف ناي سدت نورو اتسد زي طعم يوم قرص مسلو إذا ناي سدت نورو بطعم خبيديو مسداتي أنا نعلي مسداتي قد بزحي مارني خنياتو لخ سدت نولا عين بركي ملوك الناس لزحابني كندي دي عين وركزي ولو بيتشا أملك عين عن أبره اللي إنبر ولا تسديكي بالعزبن كندي يزلو كندي أعرض كويلو بحمام أغنيعو العلون دا أبل دا زوعي صولت جد كابز حمام زيد أمحرن فوسن دا أنبر ولا لمي نخبل يعزل بزحيو كندي مسدة جنزو سينو ومخا كما يمولو عين بركيزو بجنزو مسعان أزل تدلي حاشش المستن أزل تدلي سرحن تسفق ورازن ولا أرق جنزو تزيح اللوكا نشتي سريح خام تلوت كزنه سلازي ولا أزيو يخفأنا كمسكنات ندخل زي السعر فتاري سلازي نخلو تجور فتنان أي فناني سلازي وأملخي أي تفتناني أي بلكاني زحش زبادة صخبة زمزة أمين خابولون فتنان سأقمي مع خالص بعقل تجستر فتاري لنا بنص لبنا كنلمونا لنا ندخل زي الساعة نقول سما مدري سخنا لقول الزاوي حير حتى زلمن كايو زي خيلها محرطو على القربايو سبقون لك أبت فتنات عقست حالية عوض صنعات لبامنات مستوعلنات كونو كم ورقتاتو فتنون كم ورقة فتنين نسل يتزلو بوتها ينبرزو اللي هوات تحربوس قلع تعتع لعلم تحتن كندي زمان قرن كندي نعيد سمت مات مخرا زحالة فصل الزكر نسابات فتنا بزحنا إلهم كما رروك سمع خلو عايزخوم تحرزو دقات عاوت قالو يلو تصفاز السنة وزح سويه سلازي إتنين نتخابا خازي حاشو زي خونس نتدرار على زي بلو اندحسبكا كلها عملا كم فقودون كم زخونن كأمن كم زلنا نصبح لما تصفى خصبيان بعقلن يصاورن علنا إذن كندزين تصاورنا تمسكن يزبل عينتي
سمايا كعريرة تمسكن أملاخي زي أيتخلاني إلني أجزل من فطري كل جزء صلاة ولا أنا ولا يخفأني ولا يمررني نأملاخي زلمنا جن تمسكن زبل اللسان كل جزء صور حلنا حالني يزبل ندخل زي الساعة لبن كوالالي تنزل مرمر أملاخي أبقى إحنا دك سبات تخومات كلنا أنبر معنا يكون عنده بأمثاله أخير زفتر الناس لتنعواف أبرخ هذين الرأس سأقوى مقوم يوتو من حال يحال يلومي سلازي إتي خابانا زدوليون لعب فتار لمنين زي خلالنا صوعيتنا السنة سعر موك تمثل الكوميدالي دلي موت رخويكم كحكمك خفتكم يا زيلا يدخل زي السانة فطاري أفكروا زي سلي يبو زي ربرب يس أبسخها حدقات زقابر محراتمو فرناتهم أقربا زخون عملاق قرايبكم لبنا نسلي بزوري لبنا طرحنا لمنا لو هي بحق كيدا قوية كيدا كمات عن كيسا مسلنا زوزاك كحالتين من علو لعلي حقني أفكاري كبرنا ويكونوا أبسنا يبنينات قوي تخبري كبر مسكنا نلقول فطاري فقر سلام الكل والدسات آمين النخورات حواتين عيلو مع الزنارات فيدي نزيات مسل مالتيو نهيوية قاعة أتيكم أبرتات عوايكم لا يكون انتشار نداغوركم أبرتات عوا حدش تدخلكم دما سبسكرايب لاغوركم مبرتاتكم أي فليا أو قلنا خلنا جخنا لكم أبرتات عوا زمحواتي مالتي هيوية معربي زي قدام دعمي زفتيكي زخوركن تنكر رحفتي وبزي كل جيزة أو قلنا خلو خزا معري مالتي سخطراي وبزلنا زمعري مالتي نايلو معات سنار فيديا نزيات من السنيرة ندحر فاتحكم بلايك جمر وازا فيديو ناخل لخ بزحقا الشر نداغوركم مبرت تعاكم أي فليا مالتي خورات خواتي انتو قوروا لا مرالات حاجة ذاتا جخونا ولكم تبراتات وحواتي مالكم بتعمية بقى كمسكناكم فتو مالتي بالشمع نانا إلو مع سنارة فيديو نزيات من السنيرة فاتكم وقتكم تصفى يقبر أو أتصالم خالي فيديو حزلكم سفاز متصدما سسنين أخوم طعمي زفتيكم باي باي አንቺ ስደተኛ የኔ ውዷ እህቴ ክፉሽን አልስማው ሳለው በህይወቴ አንቺም ስደተኛ እኔም ስደተኛ ታዲያ ምን ቸገረሽ ቢሉን ሰራተኛ አንቺ በጉልበትሽ ለፍተሽ ያደርሽ ለምን ይከፋሻል ሰው ያሻውን ቢልሽ አውቃለሁ ይሉናል የአረብ ሀገሯ ሴት ስማችን አያምርም በየሚዲያው ቤት አንዷ ተመችቷት ብትኖር ዘንጣ እርዛ ጋር ገናለች ከስራ ማትወጣ ነፃነቷን መብቷን ተገፋ የምትኖር ታዲያ ለዚች ምስኪን እንዴት አጣን ክብር አውቃለሁ ይኖራል ከስንዴ እንክርዳድ ንቃ የምታስንቅ የሰው ቤት እንዳድ እህቴ ልንገርሽ ለደቂቃ ይክፋሽ ምንስ ያንስብሻል ሰርተሽ ከተቀየርሽ የሰው ልጅ ሳይሰራ መኖር እኮ አይችልም እስካስተዳደረሽ ስራ አይመረጥም ናፍቆትሽ ቢበዛም አይፍሰስሽ እንባ አትቀሪም ከሀገርሽ ሆድሽ እንዳይባባ ሁሉም በእርሱ ፍቃድ ይሆናል አንድ ቀን እንደው በሰው ሀገር ጤና ብቻ